حذاري ان تعيدوا المسرحية، ريحة بالكم وصلت السابع جار. اوزعوا ضغطونكم عابر الغربية. ما ردنا التقشف بالنفط، بالكتب، بالماي، التقشف بالكذب. سووا شوية. ندري البرلماني يضم حقوق الناس، ما ندري بهات يا ابو الحرامية. وطن وطن قاعد ذهب ما بيني وطحين، تعطيني وجهك بالمالية. ما لا تذلم وما لا تبين. لو هالايام التقشف صاير حيلة شرعية. عيني تقشف، شغلني متقشفين. ابويا هدوم صارت مو تحسين وضعية. قبل نصرح صافي النفط ونبيع، كان سخابته تشد تشد لنا فطوره وهو بالدار. ورواتب خالتك 200%. ادري بيش افترق عنك؟ قل لي بيش افترق عنك؟ شنو جابتك بالشيخ وانا جايبه الدمية كرديه؟ عراقي عراقي، تعال اشتم هدومه وريحة الدلك. العنبر واصل الطرقة الجفية، العنبر العنبر واصل الطرقة الجفية. من يطب البرلمان بغير دولة ثقيل الي حيفته. من يطب البرلمان بغير دولة ثقيل يطبب له مشروع حكاية شعبية. واحنا يقولوا بالعطار لا ابو جايبه مطبب لاقونية. كل هذا وانت تسولف، لا تسولف لا تسولف على ابو دولة. القديم الله يستره يصيح ماكو فلوس، الجديد يصيح بطايق الخارجية. تعال الحرام ايش بيكم اصلاحات؟ مقرود انت تفيد اصلاحية، تريد تطبق اصلاحي على ابو الحصين الا صدر اصلاحات واوية. تريد تطبق اصلاحي على ابو الحصين الا تصدر اصلاحات واوية. قبل ما نشتغل نقول ما نريد، قضيناها يا واجب يا افرارية. والله ذيك هينا المشكلة الهزة، نطلع للشغل بس ماكو يومية. ضيعت النجيل من الله لا ينطيك، وعسنها بعافيتكم دعوة حجدية. تدري ابن الشهيد السنة هدومه صغار او حاضن قبر ابوه ويريد عيدية. تدري ام الشهيد ايش باعت من العز؟ باعت ثوبها حتى تجيب الاضحية. تحتار تحتار.